ان شاء الله كامل تكونوا ملاح. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله راح نديرو كيف بريوش بالشوكولا. يجي بزاف بنين خفيف اون ميم طون. طريقه التحضير ديالو بزاف سهله. الا عجبتكم لا غيسه تاع اليوم ما تنساوش تاكتيفيو لا كلاش باش يوصلكم كل ما هو جديد. اول حاجه نبداو بلي زانغريديون تاع لاباط. عندنا هنايا 350 غرام تاع فرينه مغربله، 70 غرام تاع السكر، زوج حبات ولاد الدجاج. عندي هنايا 80 غرام تاع الزبده دايبه وتكون دافيه شويه، وهنايا 60 مليلتر تاع الحليب كيف دافي، مغرفه كبيره تاع ماكله تاع خميره الخبز، ومغرفه كبيره تاع ماكله تاع لافاني، ورشه تاع الملح. بسم الله نبداو لا بريباراسيون تاع البريوش. هنايا في الريسيبيون راني دايره 350 غرام تاع الفرينه، نضيف عليها الكميه تاع السكر، نزيد عليها الخميره، خميره الخبز، لافاني، نديرو كامل المكونات كيف الرشه تاع الملح، ونزيدو هادوك زوج حبيبات ولاد الدجاج، ونخلطو كامل هاد لي زانغريديون غير بلا كويير ولا غير بلا سباتول هكذا قسم يتخلطوا لنا شويه هادوك المواد الناشفه، ونضيفو عليه هذيك الزبده الدافيه كما قلت لكم ذوبتها، ونزيدو هذيك الكميه تاع الحليب الدافي، وتوجو غير بلا سباتول ديالنا نطمو هاد لاباط. هاد البريوش ما يسحق ني جهد ني تعب، بزاف ساهل لا بريباراسيون. طريقه التحضير ديالو سهله، غير بلا كويير نطمو لاباط ديالنا. هكذا تتجمع لنا وحدها. بعد ما جمعت كامل لاباط ديالي غير بلا سباتول، هنايا راني نسقم فيها غير شويه بيدي هكذا، حاجه خفيفه ما نعجنوهاش كامل، جوست باش نديرو لها اون فورم. هنايا جبت اون اسيات نحط فيها لاباط ديالي، ولو ريسيبيون تاعي ندير فيه قطره برك تاع الزيت، نمسحو بيان بلو بانسو باش نعاود نرجع فيه لاباط نخلوها تخمر. فوالا بيان سور انا ندهنوها في الزيت باش لاباط ديالنا ما تلصقش. فوالا نحط لاباط ديالي، راني نغطيها بابي فيلم، نغطوها مليح، نغلفوها، نزيد لها ان طورشون بروبر. فوالا هكذا، ونحطها دو كوتي تخمر، ونروحو نوجدو كيف لا صوص تاع الشوكولا. كما سبق ليا وقلت لكم انه البريوش تاع اليوم راه رايح يكون فوغي بالشوكولا. الوغ هنايا رانا رايحين نوجدوا له لا صوص تاع الفوغاج. هنايا عندي 150 غرام تاع شوكولا، وهنايا 60 مليلتر تاع الحليب، وعندي هنايا 60 مليلتر تاع الزيت. نبداو لا بريباراسيون ديالنا. توجور نخدم انايا في كاسرونه ثقيله، نحطو هذيك 150 غرام تاع الشوكولا. بالنسبه للشوكولا انا استعملت شوكولا اولي، شوكولا بالحليب. اللي يحب يستعمل شوكولا نوار يستعمل، سينو ميم تقدروا ديروا ان ميلونج بين شوكولا اولي وشوكولا نوار. نزيد هنايا هذوك 60 مليلتر تاع الحليب و60 مليلتر تاع الزيت. فوالا نحطوهم على النار باش يذوبوا. هاي لاصوص تاعنا تاع الشوكولا بعد ما دابت كومبليتوم نطفي عليها، وهنايا اون ديرني حاجه اختياريه سي فاكولتاتيف، نزيد لها شويه لاغوم ولا ليكستري ولا لا باتاغوم تاع الشوكولا. فوالا اللي حبت تزيد اللي ما عندهاش ما كاش مشكل. نخليها تبرد بيان، تبرد مليح وتحكم لنا شويه روحها. كما راكم تشوفوا معايا هنايا بعد ما خمرت لنا لاباط حطيتها سور لو بلان دو طرافاي، رشيتو بيان سوبودريتو مليح بلا فارين. لازم ترشوه بالفارينه باسكو هاد العجينه تلصق شويه، وراني نبسط فيها هكذا غير بيدي. في الديبي نحلوها غير بيدنا، ومن بعد نبداو نحلوها غير بالحليول هكذا، نحلوها بشكل اولي بالطول، حلوها بيان، سافوها غير بالعقل باسكو تلصق شويه. فوالا حلوها
بالطول هكذا. بعد ما فتحت لاباط ديالي بالطول، ما تحلوهاش بزاف رقيقه وما تحلوهاش تانيك بزاف خشينه. هنايا عندي هذيك الشوكولا، لا صوص تاع الشوكولا اللي خدمناها كيف نبداو نيطاليو الشوكولا في لاباط. بالنسبه لهاد الشوكولا تقدروا تعوضوها تانيك بشوكولا اتارتيني، سينو تخدموا اون صوص شوكولا كيما خدمتها معاكم. فوالا نطلوها كامل في لابغيوش ديالنا. هاد لاباط تاع البريوش هايله ما شاء الله، بزاف خفيفه، نعتمدها انايا بزاف في لي بريوش ديالي. عندي بزاف وصفات تاع البريوش، ان شاء الله مع الايام ومع الوقت نبارطاجي معكم شحال من وصفه. فوالا نيطاليو كامل الشوكولا في لاباط هكذا في الطرف، نقيسو كامل وين ما قسناهاش. فوالا بعد ما ايطالينا كامل الشوكولا ديالنا في البريوش، هنايا في هاد ليطاب نبداو نروليو فيه. توجور كيما قلت لكم عاونوا روحكم بلا فارين، باسكو هاد العجينه تلصق بزاف، معروف انه العجينه تاع البريوش تلصق. نبداو نروليو او ميم طون نزيرو، ما نخلوهش مرخوف باش نتحصلوا على شكل شباب. الا لصقت لكم لتحت تقدروا تعاونوا روحكم غير بشويه فارينه هكذا، نزيدوا لها دوره وحده او ميم طون راكم تزيروا هكذا. نسقموها بيان ونسيو نحطوا لها ديك الفارينه الزايده، نستووها مليح باش نتحصلوا على شكل الشباب هكذا، شغل انبوده شغل حربوش. فوالا كيما راكم تشوفوا معايا هنايا بالجراره ولا بالموس، كل وحده واش ملي موايا عندها. نبداو نديرو فتحات هكذايا في لاباط ديالنا هكذا بيان باش البريوش تاعنا تجي فيه اون بيل فورم. نفتحوها هكذا كامل تو لو لون، هذا كامل نديرو له بهذا الشكل بالجراره، سينو بالموس كيما قلت لكم. يعني هكذا عمليه بزاف سهله حتى نكملوه كامل. بعد ما كملت له كامل هاد لي زوفيرتور نكملو نروليو لا بريوش ديالنا، نروليوها بيان توجور زيرو باش تتحصلوا على شكل مليح كيما قلت لكم. تقدروا ميم ديروا هاد البريوشات صغار انديفيدوال، انا اليوم خيرته كبير بحجم عائلي. فوالا نكملو نروليوه كامل حتى نتحصلوا على انبوده. توجور روليو وزيرو او ميم طون. فوالا نلحو الفارينه الزايده هكذا حتى نكملوه كامل. كما راكم تشوفوا معايا هنايا جبت لو بلاطو اللي راني رايحه نحط فيه البريوش ديالي، دهنتو كامل بالزبده، لو بورتور تاعو كاع دهنتو بالزبده وفرشت له بابي كويسون. وهنايا حنبدا نشكل ولا ندير لا فورم تاع البريوشه ديالي. فوالا نرفدها ونحطها في لو مول، نديرها شكل حلزوني شغل ليسكارغو. فوالا ولا شغل حبه محنشه كبيره بهذا الشكل. بداو تزيروها بيان باش تعطيكم اون بيل فورم هكا باش تبان لكم مليح هكذا. دوروها بيان قربوها باش تعطينا شكل شباب. تقدروا ديروهم تانيك حبات انديفيدوال صغيورين كيما قلت لكم. فوالا ونتحصلوا على هذا الشكل كيما راكم تشوفوا فيه. نغطيها ونخليها تخمر، لازم تخمر بيان، تخمر بور لا دوزيام فوا باش نتحصلوا على نتيجه مليحه. بعد ما خمرت لي بيان الخبزه ديالي وخليتها روبوزات، هنايا نجي ندهنها. دهنتها بان جون دوف بصفار تاع حبه ولا الدجاج ودرت له شويه حليب. فوالا ندهنوها بيان باش تعطينا اون بيل دوغور، تعطينا اون بيل كولور. ندهنوها كامل باش تتحمر مليح. وفي هاد ليطاب هادي اللي حبيت دير لا ديكوراسيون تقدر دير زراره ولا حبه حلاوه ولا جلجلان ولا كل وحده واش عندها. انا جو بريفير لا ديكوراسيون نديرها بعد ما طيب، نديرها اون ديرني. فوالا ندهنها مليح باش تجيني فيها كولور شابه وتتحمر مليح. فوالا
بعد ما دهنتها بيان راني راح ندخلها طيب. سخنت لو فور ديالي على لافونس على 200 درجه، بصح كي ندخل البريوشه تاعي نعاود نقصلو نديرو على 170 درجه، نخليها طيب بيان من التحت. كي نشوفها طابت وخدات اللون الذهبي نشعلها من الفوق جوست باش تاخد هذيك لا بيل دورور. نحطها في الفور طيب ونتلاقاو ان شاء الله بعد ما توجد. هانيك الخبزه ديالي تاع البريوش بعد ما طابت هذا وين جبدتها من الفوغ، خليتها بردت شويه. وحنايا راح ندير لها لا ديكوراسيون، نديروها كيف كيف. هنايا عندي شويه ناباج ولا لا جولي، ذوبتها شويه في الميكرووند ونبدا ندهن كامل البريوشه تاعي باش تجيها اون بريونس، باش يجيها هذاك اللمعان شباب. ندهنوها كامل. اللي ما عندهاش هاد الناباج تقدر تدهنها بالمعجون، كم تقدر تدهنها تانيك بلا عسل، سينو تقدر تخليها سامبل تسبودر عليها غير شويه سكر غلاس وهي تحصلت على اون بيل ديكوراسيون. فوالا. واللي ما عندها والو تقدر تخليها هكذايا اوني سامبل، الشكل تاعها بزاف شباب. فوالا نكمل كامل لا ديكوراسيون تاع لا بريوش ديالي ونتلاقاو ان شاء الله في لو بلا دو دريساج. هانيك لا بريوش ديالنا في الشكل النهائي. بعد ما كملت لها لا ديكوراسيون زدت لها اون بوتيت توش بلا نوا كوكو. نتوما اللي عندها ميم لوز ايفيلي تقدر تستعملو، كل واحد ديكوري سولون لو شوا تاعها. على جات ما شاء الله كيما راكم تشوفوا فيها، توالم بزاف مع قهوه العصر ولا ميم بور لو بوتي ديجوني. وصفه بزاف سهله خفيفه وما خداتش معنا وقت. نقسم معكم ان مورسو نشوفوها كيفاش جاتنا من الداخل. فوالا. بعد ما قسمتها شوفوا كيفاش جات ما شاء الله، بزاف خفيف، هذيك الشوكولا بيان بوغي من الداخل. وفوالا شوفوا البريوشه تاعنا القوام تاعها كيفاش جا هايل وما شاء الله. نتمنى ان شاء الله تجربوها وتنال اعجابكم وتنجحوا فيها. فوالا مع هذيك الشوكولا من الداخل. هذه هي لا ريسيت تاع نهار اليوم. نتمنى ان شاء الله تجربوها وتنال اعجابكم. الى عجبتكم لا فيديو ما تنساوش ان جيم ان كومونتير، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد مع وصفه جديده. مع السلامه.